بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم في قناة أرت ديكور، فيديو جديد ومعلومات جديدة في الديكور. وهبدأ معاكم الفيديو بسؤال: هل سألتوا نفسكم في يوم إزاي الفنانين ومهندسي الديكور دايما شغلهم مختلف؟ وإيه سر اختيارهم الألوان المناسبة للتصميم؟ وإزاي نقدر نوصل لمستواهم؟ في الفيديو ده هنتعلم إزاي نختار الألوان المناسبة للتصميم بتاعنا، لأن اختيار الألوان في التصميم من أصعب المراحل اللي بتواجه المصممين المختصين، وبتكون مشكلة لغير المختصين، زي أي حد بيشطب بيته ومش عارف يختار الألوان إزاي. في الفيديو ده هنقول معلومات كتيرة مهمة بشكل مبسط. مستعدين نبدأ؟ يلا بينا. بمنتهى البساطة، سر اختيار الفنانين والمصممين للتركيبات اللونية المميزة دي، السبب بيرجع إن ده مش فن بس، لا ده علم. يطلق عليه نظرية اللون Color Theory. بدأت نظرية اللون قبل القرن العشرين، وهي نظرية بتركز على فهم كيفية تكوين الألوان. لما أجي أتكلم عن الألوان هلاقي مصطلح تناسق أو تناغم الألوان Color Harmonies. تناغم أو تناسق الألوان هو اللي بيدي مود نفسي معين للتصميم، وده اللي بنحس بيه تلقائيا من خلال العين بمجرد ما بنشوف تصميم حلو، فبيسبب السعادة النفسية للإنسان. وبالتالي لما ما بستخدمش التناغم اللوني بينتج تصميم فيه شيء من الرتابة ومستواه هيكون ضعيف، أو هيظهر كتصميم فوضوي فيه شيء من الفوضى، لدرجة إن عقلك كمشاهد مش قادر يعالجه بشكل صح، متأذي منه ومش مستحمل الألوان بتاعته. وعشان نفهم أكتر هنبدأ من البداية. طبعا كلنا فاكرين واحنا في المدرسة لما كنا بنتعلم عن الألوان إن في ألوان أساسية واللي بيها بنحصل على كل الألوان. هي دي عجلة الألوان التقليدية القديمة اللي بتساعدنا نفهم كيفية عمل الألوان المختلفة مع بعض. مع الوقت ظهرت طرق تاني للألوان بيستخدمها المصممين والفنانين عشان ينتجوا مجموعات لونية أكتر، هكلمكم عنها في فيديو تاني. لكن حاليا لما بنحب نتكلم عن التركيبات اللونية، فعجلة الألوان التقليدية دي هتفضل أفضل مصدر لينا لفهم تناغم الألوان وكيفية عمل الألوان مع بعض لإنتاج تصميم متميز. عجلة الألوان بتتكون من 3 ألوان أولية أساسية Primary Colors، هي الأصفر والأحمر والأزرق، وهي 3 ألوان بس، ومش ممكن أبدا نقدر نكونهم من أي ألوان تاني. لما بنخلط كل لونين من الألوان دي الأساسية بنسب متساوية بننتج الألوان الثانوية Secondary Colors، فبتظهر اللون البرتقالي والأخضر والموف. ولما بنخلط اللون أساسي مع لون ثانوي، أو نخلط لونين ثانويين مع بعض بنسب مختلفة، بننتج الألوان الثلاثية Tertiary Colors. زي إيه؟ لو خلطنا لون أحمر أولي مع لون بنفسجي ثانوي هننتج لون بنفسجي محمر، وده لون ثلاثي. الألوان الثلاثية هي 6 ألوان وسيطة موجودة في عجلة الألوان، هي البرتقالي مصفر، برتقالي محمر، أخضر مصفر، أخضر مزرق، بنفسجي محمر، بنفسجي مزرق. خلصت كده دايرة اللون؟ لا، لأننا لسه هنتكلم عن درجة حرارة اللون في دايرة الألوان. لما بيتكلم الفنانين عن درجة حرارة اللون فبيقصدوا بيها الألوان الدافية والألوان الباردة. تعالوا نتعرف أكتر عن الألوان الدافية والألوان الباردة. رسم المختصين خط وهمي بيمر بمركز دايرة الألوان، وبيقسم ألوانها لنصين: الألوان الدافية والألوان الباردة. بالنسبة لنص الألوان الدافية هو الأخضر المصفر، الأصفر، البرتقالي المصفر، البرتقالي المحمر، والأحمر. والألوان الدافية هي الألوان المرتبطة بألوان أشعة الشمس والنار والصيف، يعني مرتبطة بمعاني درجات الحرارة المرتفعة، بتدينا تأثير بالنشاط والطاقة والحيوية. ولما نيجي نتكلم عن النص التاني لدايرة اللون فهي بتضم الألوان الباردة زي الأخضر والأخضر المزرق والأزرق والبنفسجي المزرق والبنفسجي المعتدل. ولما اتكلم عن الألوان الباردة بوصفها إنها مرتبطة بالتلج والمية والبحار والفضاء والليل والظل، بتدي تأثير بارد وبتوجه اللي بيشوفها للهدوء والاسترخاء، فهي مناسبة جدا لراحة الأعصاب والتعامل مع القلق، وبتحفز التأمل وبتزيد من الطاقة الإيجابية.
في 3 صفات رئيسية لكل لون هتساعدنا على فهم الأنظمة اللونية أكتر. هنتكلم عن طبيعة وخواص اللون Nature and Properties of Color. زي ما قلت للون 3 صفات رئيسية. أول صفة هي أصل اللون أو الصبغة هيو. كلمة هيو معناها الصبغة، وبالتوضيح أكتر هي اسم لون الصبغة المميزة للون، وبتخلينا نسمي اللون باسمه، فنقول ده لون أحمر، أزرق، أخضر، أصفر، برتقالي، فيوليت، انديجو. ودي كانت أول صفة، الصبغة أو الهيو. تاني صفة هي شدة اللون أو تشبع اللون أو ستيوريشن، يعني محتوى لوني قوي، وبيعرف في برامج التصميم باسم الكروما. هو درجة نقاء اللون، وبيرتبط مدى نقاء اللون بمقدار كمية اختلاطه بالألوان المحايدة، الأبيض أو درجات الرمادي أو الأسود. كل ما زودت اختلاطه بالألوان دي، كل ما تحول اللون من لون نقي للون غير مشبع. ومعنى كده إن التشبع بيوصف كمية الصبغة الهيو الموجودة في اللون. مثلا هنستخدم لون أساسي مشبع نقي ستيوريتد كولر زي الأحمر. لو ضفنا له كمية بسيطة من اللون الرمادي، هيبدأ اللون في إزالة التشبع تدريجيا على حسب نسبة اللون الرمادي المضاف، لحد ما هنوصل لدرجة هتكون نسبة الرمادي عالية جدا، وبالتالي هيفقد اللون الأحمر الكروما بتاعته أو محتواه اللوني بالعربي. وبوصف اللون بأنه باهت dullness، فهيبقى لون غير مشبع desaturated color. بمعنى إن أي لون عشان يتحول للون غير مشبع فلازم يتحول لدرجة من درجات الرمادي الباهت، وأبهت فأبهت بدرجات مختلفة لحد ما تختفي الصبغة ونقاء اللون الأساسي، ويتحول لدرجة قريبة جدا من اللون الأحادي اللي أنا خلطته بيه. وبوصف اللون بأنه باهت dullness. وعلى العكس بيكون اللون المشبع درجته قوية جدا وجذابة، لأن صبغة اللون فيه بتكون قوية. ثالث صفة هي قيمة اللون أو الفاليو، أو بيطلق عليها البرايتنس. هي عبارة عن مقياس بيعبر عن درجة تعرض اللون للإضاءة، أو بمعنى فني أدق درجة الإضاءة والتعتيم في اللون، واللي بنحددها بكمية اللون الأبيض أو الأسود اللي بنضيفه للون الأصلي تفتيح أو تغميق. وده اللي بيحدد مدى عكس اللون للضوء في المساحة الملونة. والإضاءة في اللون مش مشروطة بإضافة الأبيض والأسود بس، لأ، لأن في ألوان نقية بتعكس كمية كبيرة من الضوء، وفي ألوان بتعكس كمية أقل. ناخد مثال، اللون الأصفر ده لون بيعكس كمية كبيرة من الضوء، لذلك الأصفر بيظهر قيمة إضاءة مرتفعة. وعلى النقيض الأزرق هو لون بيعكس كمية بسيطة من الضوء، عشان كده اللون الأزرق بيظهر قيمة إضاءة منخفضة. وطبعا المثال هيكون أوضح في الأبيض كلون عاكس للضوء، والأسود كلون معتم. وعشان تكونوا مركزين معايا أكتر هجمع لكم ال3 صفات مع بعض، ممكن تاخدوا الشاشة شورت كات هتفيدكم في أي وقت حبيتوا تراجعوا صفات الألوان. بكده نكون عرفنا إن في 3 صفات لأي لون، هما اسم لون الصبغة المميزة للون زي الأحمر والأزرق. لكن لو أخدت أي درجة من الألوان دي بصبغتها القوية وحبيت أحولها بأنه يكون لون غير مشبع، يبقى هنتجه للصفة رقم 2 تشبع اللون أو الستيوريشن. وقلنا عن التشبع إنه درجة نقاء اللون، وبيقل التشبع بمقدار اختلاطه بالألوان المحايدة. كل ما زودت اختلاطه بالألوان المحايدة، كل ما تحول اللون من لون نقي مشبع للون غير نقي غير مشبع، زي ما حصل في اللون الأحمر لما ضفنا له لون أسود. وبكده نكون عرفنا إن صبغة اللون الهيو هي اللي بتحدد مقدار التشبع الستيوريشن، لأن التشبع بيوصف كمية الصبغة الموجودة في اللون. وكل ما قل التشبع فإننا بنوصف اللون بأنه باهت dullness، لحد ما هنوصل لدرجة قريبة من الألوان المحايدة زي الأبيض أو الأسود. وبكده هنقسم الألوان إلى ألوان مشبعة saturated color، وألوان غير مشبعة desaturated color. واتكلمنا عن ثالث صفة وهي قيمة اللون الفاليو، أو بنطلق عليها البرايتنس أو الإضاءة، وهي صفة درجة الإضاءة والتعتيم في اللون، واللي بنحددها بكمية اللون الأبيض أو الأسود اللي بنضيفه للون الأصلي. وده اللي بيحدد مدى عكس اللون للضوء في المساحة الملونة. ومن خلال الشرح ده هنكون عرفنا إن التشبع ستيوريشن بيؤثر على القيمة الفاليو وعلى درجة حرارة اللون temperature، وبالتالي هيؤثر التشبع على تناسق وتناغم الألوان في العمل الفني والتصميمي.
وبكده يكون الفيديو خلص. يا رب اكون قدرت افيدكم، واتمنى اذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك، واذا لسه ما شرفتونيش في الاشتراك في القناة اتمنى تنضموا لمتابعي ارت ديكور وتشتركوا معانا. شرفتوني في قناة ارت ديكور.